تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. نكمل في الأدلة على أن الإيمان لا بد أن يكون عقيدة أولا، ثم يتبعها سلوك بشكل لازم وضروري، وأن الإيمان لا يمكن بأي حال أن يكون مجرد سلوك من غير أي قيمة للعقيدة التي انبثق عنها هذا السلوك. وبهذا فنحن نرد على العصابة التي تعرفونها والتي حصرت الإيمان بالسلوك. تلك العصابة زعيمها الذي اخترع حفلة الكوكتيل هذه اسمه خالد السيد حسن، ومن أعضائها ياسر العديرقاوي وغيره. هذه العصابة ادعت أن الفعلين آمن وأمن إنما يجمعهما جذر لغوي واحد، ولكن الواقع يرد عليهم بأنه على صعيد اللغة نجد أن آمن عبارة عن همزة وألف وميم ونون، حيث يمكن كتابته بعد تحليله هكذا كما هو معروف في المدارس الابتدائية، بينما أمن فهو عبارة عن همزة وميمان بدل الميم الواحدة، وكذلك نون في آخره، وبعد تفكيكه يكتب هكذا ألف ميم ميم نون. بل خالد السيد حسن اعترف هو ذاته في إحدى حلقاته أن آمن هو فعل رباعي، بينما الجذر أمن فهو فعل ثلاثي، ومع ذلك يريد أن يعتبرهما شيئا واحدا، فيا لها من وقاحة واستحمار للجماهير. أما على صعيد المصطلح القرآني وهو الأهم، فقد بينا أيضا كيف يختلف الإيمان عن التأمين في المصحف اختلافا شديدا، وذلك في الحلقة السابقة. كذلك يتساءل خالد السيد حسن إن كان رب البيت منح قريشا الأمن، أولا يقتضي ذلك أن يمنح كل واحد فينا الأمن للآخرين؟ طبعا هذا السؤال يدل على أن هذا الشخص لا يعرف لا لغة عربية ولا لغة اصطلاحية قرآنية. فلقد أثبتنا في حلقات هذه القناة مئات المرات الدقة القرآنية في التعبير، والتي من درسها معنا طوال تلك الحلقات يعرف تماما أن تعبير آمنهم من خوف الذي نصب في سورة قريش لرب البيت يختلف عن تعبير أولئك لهم الأمن في سورة الأنعام، حيث تكرر ذكر الأمن فيها مرتين. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا، فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟ هنا ذكرت كلمة الأمن. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون، ذكرت كلمة الأمن مرة ثانية. فواضح من سياق الآيات أن الأمن سيحصل عليه كل الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، وبما أن هذا غير حاصل في الحياة الدنيا اليوم لجميع المؤمنين، فحتما المقصود بذلك أنه سيكون بعد الموت. أما ما يكون في الدنيا فبناء على ما أثبتناه في سلسلة حلقات رحمة وغيرها فلا يسمى بالأمن، وإنما من الأمن، وذلك في سورة النساء كما يلي: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. وبما أن خالد السيد حسن لا يفقه من المصحف وتدبره شيئا، أتى إلى ما قام به رب البيت تجاه قريش في ذلك الزمان في الآيات: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وبما أن هذه الآيات ليس فيها كلمة الأمن، فخلطها مع آية الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن، وخرج علينا بعبارة مختلطة لا وجود لها في المصحف، وهي أن المؤمن هو من يمنح الأمن للناس. لكن المصيبة الأكبر هي أنه في الواقع لا يوجد بشر في المصحف كله يمنح الأمن لأحد، لأن الأمن كما أثبتنا إنما يكون بعد الموت، بينما في الدنيا فيكون ما يسمى بمن الأمن. وحتى هذا المصطلح الأخير فلا يوجد بشر في المصحف يمنحه لأحد. لذلك يوسف رغم كل قوته في الدولة علق استقدامه الآمن لأبويه إلى عرشه
على مشيئة الله. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين، ورفع أبويه على العرش. بل الأكثر من ذلك هو أنه حتى الوعد الآتي من السماء بدخول المسجد الحرام آمنين تم تعليقه من قبل أهل السماء على مشيئة الله، وذلك للدلالة على أن منح الأمن لا يمكن لمخلوق ضمانه. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق: لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين لا تخافون. هنا الخوف الذي يتكلم عنه خالد مقابل آمنين. إذن كل هذا التحفظ من جهة المصحف في التعامل مع الأمن، إلا أن خالدا يدعي بأن كل مؤمن قادر على منحه. من جهة أخرى فأكثر المؤمنين في المصحف إنما كانوا في حالة خوف، والخوف اعترف خالد أنه عكس الأمن ونقيضه كما هو واضح في سورة قريش، لكنه مع ذلك ادعى أن المؤمن يمنح الأمان لغيره أي يزيل عنهم الخوف، وكأن المؤمن في هذه الدنيا رب وقادر على منح هكذا أشياء عظيمة كما منحها رب البيت قريشا في ذلك الزمن. بينما في الواقع فآيات كثيرة تظهر الخوف الذي كان يعيشه المؤمنون رغم إيمانهم، وذلك من مثل ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. فتخيل كيف أن هذه الآية وأمثالها تعتبر مرور المؤمنين بالخوف في توقيت ما هو أمر لا مفر منه، وأن الصبر على هذا الخوف إنما يترتب عليه أجر كبير. بينما خالد يريد من بشر أن يمنح بشرا مثله الأمن الذي لا يكون معه أي خوف، وكأن المؤمن إله يضمن المستقبل ويعرف كل الأخطار الخفية التي تحدق بجماعة ما، فيعرف الزلازل متى تحدث ويوقفها عند حدها، ويعرف خطط الأعداء الخفية كلها ويكون جاهزا للرد عليها. فهل هذا بربك قول عقلاء؟ ما دمت يا خالد تعتمد على حرفية ألفاظ الأمن والخوف، فاسمح لي أن أريك عشرات الآيات التي غضضت أنت عنها الطرف، وهي تستخدم ألفاظ الأمن والخوف بحرفيتها والتي ادعيت أنت تدبرها. فالمؤمن يخاف في المعاملات المالية وفي الميراث ونحو ذلك، كما تقول الآيات: فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم، ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم؟ فكل الآيات السابقة وحتى اللاحقة القادمة إنما تتعلق بالمؤمنين وخوفهم. فالمؤمن أيضا يخاف في الزواج: الطلاق مرتان فإن خفتم ألا يقيما حدود الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن، وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما، وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا. وقد يخاف المؤمن بين الصلوات لاختلاف ظروفه: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. وقد يخاف المؤمن في اليتامى: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. وقد يخاف المؤمن عندما يكون مستضعفا مشردا: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم، فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون، قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا، قال لا تخافا، قال ربي إني أخاف أن يكذبون ولهم علي ذنب
فأخاف أن يقتلون، فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين. قال ربي إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. وقد يخاف المؤمن على الصعيد السياسي، وإما تخافن من قوم خيانة، أو يخاف على الصعيد الاقتصادي، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله. وقد يخاف المؤمن مما لا يألفه ويراه غريبا، فما لبث أن جاء بعجل حنيذ، فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف، فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. إذ دخلوا على داود ففزع منهم، قالوا لا تخف، فقربه إليهم قال ألا تأكلون، فأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف. وقد يخاف المؤمن على مصير أبنائه، وأخاف أن يأكله الذئب. وقد يخاف المؤمن على مصير إرثه إلى من سيؤول، وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرة. كل ما سبق هو خوف أناس مؤمنين وهم في الدنيا، وهو خوف طبيعي. هذا كله إضافة إلى خوفهم وهم في الدنيا من عذاب الآخرة. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. وخوفهم من الله، إني أخاف الله رب العالمين. إذن متى ينتفي الخوف؟ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ينتفي الخوف بعد الموت عندما يصبح المؤمنون عند ربهم. مع كل هذا الوضوح، يدعي خالد السيد حسن أنه على الرغم من أن الأمن هو عكس الخوف في سورة قريش التي يعتمد عليها كثيرا، ولكن المؤمن برأيه هو الذي يمنح الأمن، وبالتالي يمنع الخوف. فأسأله كيف يكون الخوف محيطا بحياة المؤمن ويقدر في الوقت ذاته على أن يمنح الأمن لغيره؟ فاقد الشيء لا يعطيه، الأمن بيد الله. ذلك أننا شرحنا الخوف من قبل والفرق بينه وبين الخشية. فالخوف هو أن تحذر من أمر مستقبلي وتعد له العدة، هذا كل ما في الأمر. ولا يعني الخوف أن تعيش في رعب وعدم استقرار نفسي. وبما أن عكسه هو الأمن، فكيف يمكنك أنت كبشر أن تضمن للناس كل ما يحذرون منه مما قد يقع في مستقبلهم؟ هذا لا يقدر عليه إلا الله. في المقابل هناك آيات تذكر الأمانة كوصف حال، أي تصف كيفية حدوث فعل معين، وذلك من مثل وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. ففي هذه الآية وأمثالها تكون صفة آمن وآمنين ونحوها إنما تصف الحالة النفسية لدى الشخص، وهذا لا يستلزم انتفاء إحاطة أي خطر بهم فعليا على أرض الواقع، ولكن بسبب حالتهم النفسية فهم لا يخافون من أي خطر مستقبلي. والحالة النفسية أمر مقدور عليه وليس فيه إعجاز، كما في حالة منح الله الأمن الفعلي الحقيقي المتكامل لجماعة ما. وبما أن خالد السيد حسن علق تحت الفيديو الماضي بشيء من سخافاته المعتادة، فأنا أتحداه أن يبقي تعليقه ولا يحذفه، فتعليقه تحت أي فيديو من فيديوهات قناتنا يحمله مسؤولية شرعية كبيرة جدا. فهذا يعني أنه يعرف قناتنا ويعرف دقة منهجنا العلمي الصارم في استنباط معاني المصحف دون إقحام الهوى، وهذا يجعل مسؤوليته أكبر بكثير من شخص لم يسمع بنا من قبل. والحمد لله رب العالمين.